بسم الله الرحمن الرحيم، ازيكم يا شباب؟ المفترض ان انا هبدأ دلوقتي كلام عن الكارديولوجي. بس علشان نفهم الكارديولوجي ونفهم الكلام اللي فيها لازم نتكلم في الاول كده كلمتين عن الهارت ساوندز في السخان باذن الله. عشان نفهم الهارت ساوندز مفترض اولا ان انت لو انت جاي تبدأ الكارديولوجي مثلا او جاي تبدأ الهارت ساوند او الفسيولوجي ايا كان انت هتبدأه من غير ما تراجع الشابتر بتاع الكاردياك سايكل اللي كان في الميديا، يبقى انت كده بتظلم نفسك وبتضيع وقتك. ارجوك روح الاول كده بص عليه بصة سريعة، هو مش هياخد منك وقت، وبعدين تعالى وساعتها هتبتدي تفهم الدنيا بالتفاصيل. تمام. هنحاول دلوقتي نربط الدنيا ببعضها واحنا بنتكلم عن مين، واحنا بنتكلم عن الهارد ساوندز، وبعدين هنبدأ نتكلم بعد كده عن الكارديولوجي. بص يا سيدي، انت مفترض ان انت عندك لما يحصل عندك كونتراكشن في الاتريوم، بعيدا بقى عن الاصوات اللي بتحصل فيه انت، وانا عارف ان انت عارف ان في صوت بيحصل هنا، بس عديها يعني معلش. المفترض ان انت بعد ما يحصل كونتراكشن بيضخ الدم فين؟ في الفنتريكل. ولما الدم يضخ في الفنتريكل بيبدا الفنتريكل يبدا مرحله اسمها الايزومتريك كونتراكشن فيز. الايزومتريك او الايزوفوليومتريك، المفترض ان في المرحله دي بيبتدي كل الفالفات تتقفل. ركز معايا، كل الفالفات تتقفل بما فيها كان مفتوح مين؟ كان مفتوح عندنا الاتروفنتريكولار فالفز اللي هم مين؟ الميترال والترايكاسبيد. الاثنين دول كانوا مفتوحين. بيبتدوا في المرحله دي بيبتدوا يقفلوا، ويبتدي يحصل عندك انقباضه، بس الانقباضه من غير ما ياثر على الحجم اللي جوه. ليه؟ لان كل الفالفات مقفله. فالمهم ان صوت القفل بتاع اللي هو الاتريوفنتريكولار فالفز اللي هو ده اللي هو الميترال، وده هو ترايكاسبيد. صوت تقفيلهم هما الاثنين بيعمل لك الفيرست هارت ساوند. ده بيحصل امتى؟ في حاله الايزومتريك كونتراكشن. هتقول لي كلام جميل، ماذا بعد؟ هقول لك والله ولا بعدين ولا قبلين. بيبتدي بعدها يفتح مين؟ يفتح لما الضغط طبعا يوصل في الرايت اتريوم ل 10 او في الليفت اتريوم 80، بيبتدي يفتح عندك مين؟ يبتدي يفتح عندك السيميليونر فالفز. السيميليونر فالفز اللي هي كانت مسؤوليتها ايه؟ ان هي تنقل الدم من الفنتريكل للارتريز. تمام؟ هتقول لي تمام. الكلام ده لما بيحصل بيبتدي يفتح وبيكون الضغط جامد جدا هنا في الفنتركلز. فلما الضغط جامد جدا في الفنتركلز بيبتدي يزق بالعافيه يزق بالعافيه يزق بالعافيه. بيحصل عندك جاشنج مين؟ ده البلد جوه مين؟ جوه الارتز. فالاندفاع ده بيعمل لك صوت. الصوت ده بيبقى تكمله للاس 1. هو الاس 1 طبعا بيحصل اثناء الايزومتريك، وبعدين بيحصل عندك تكمله لمين؟ للصوت ده اثناء الجاشنج او اثناء الاندفاع بتاع مين؟ بتاع الدم في الارترز وكده. والكلام ده بيحصل في الماكسيمم ايجكشن فيز. في الماكسيمم ايجكشن فيز عشان بتكون سرعه الدم كبيره جدا فبتعمل التاثير ده. هتقول لي كلام جميل، ماذا بعد؟ هقول لك ولا قبلين. بيبتدي بعدها القلب يريح كده، والايجكشن اللي كان بيحصل اللي كان كتير يبتدي يقل، وبيبتدي يحصل معاك ان الصوت يبتدي يختفي وتدخل في مرحله الصمت. مرحله الصمت دي بتيجي نتيجه تقليل او كميه الدم اللي بدات اللي هي بتندفع فيه الارتريز بتبتدي تقل. فبالتالي ندخل في مرحله الريديوس ايجكشن فيز، ما بيكونش فيها اي ساوندز. لاحظ معايا ان انا بدات لك بالايزومتريك كونتراكشن، هي دي المرحله الثانيه في القلب، بس انا بدات لك فيها في شرح الهارت ساوندز عشان تلقط معايا الاس 1 جه منين. الاس 1 جه منين؟ جه من الكلوجر بتاع مين؟ بتاع الاتروفنتريكولار فالفز. تمام تمام. طيب نيجي بقى للمرحله اللي بعدها. المرحله اللي بعدها الا وهو الماكسيمم ايجكشن فيز. الماكسيمم ايجكشن فيز كان اندفاع الدم جوه الارتري كان كبير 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 جدا. فلما الاندفاع كبير عمل لك صوت نتيجه الاندفاع ده، فنتيجه الاندفاع ده عمل لك كونتينيويشن للاس 1 اللي كان بيحصل في الايزومتريك كونتراكشن فيز، وندخل في الماكسيمم ايجكشن فيز اللي بيحصل فيها الكونتينيويشن ده. ونتيجه ان الفلو اللي بيحصل فيه الاورتيك اند بالمونر ارتريز هو اللي بيعمل الصوت ده. وبعدين ولا قبلين ندخل بقى في المرحله اللي بعدها اللي هي ريديوست ايجكشن فيز. في المرحله دي بيبتدي الضغط، بيبتدي الدم اللي بنضخ كميته تبتدي تقل. ولما كميته تبتدي تقل يا معلم ايه اللي يحصل؟ يحصل عندك ان الصوت يبتدي يقل ولحد ما يختفي، ويبقى عندك في ريديوست ايجكشن فيز نو ساوند. تمام تمام. تيجي بعدها بقى المرحلة القصيرة المكيرة، فاكرها؟ لا دكتور ناجي قال لك عليها. قال لك والله يا معلم بعد ما تخلص الريديوس ايجكشن فيز المفترض ان ما عادش فيه دم بينضخ من الفنتريكل للاورطة. تمام تمام. بس الفكرة ان في لحظات ما بيكون الضغط متساوي، فبالتالي يبدأ الايه؟ يبدأ يحصل عندك توقف في الانضغاط من هنا لهنا. بيكون مثلا هنا 120 وهنا 120. ده في اخر ايه؟ ده في اخر السيستول اللي بيحصل. تمام؟ هتقول لي تمام. ساعتها بيبدأ القلب اللي هو الفنتركل كده يرخي شوية، ويبتدي الضغط في الأورطة يكون عالي نسبة لمين؟
للضغط اللي موجود في الفنتركل. فيبتدي في المرحله دي اللي هي البروتو دايستوليك فيز بيكون عندك اللي هو السيميليونر فالفز بتكون مفتحه وبيكون الضغط متساوي، وفجاه او واحده واحده يبتدي يقل الضغط بتاع مين؟ بتاع الفنتركل. فهوب الدم يجي يتسحب من الاورطه رايح للفنتركل، بما ان الاورطه الضغط بتاعها لسه عالي، فيلاقي عندك مين؟ السيميليونر فالفز جاهزه، القصبس بتاعتها قافله على بعضها عامله زي علامه المرسيدس، ويبتدي يقفل عندك مين؟ ويبتدي يقفل عندك السيميليونر فالفز. الكلام ده بيحصل فين؟ الكلام ده بيحصل في البروتو دايستوليك فيز. هتقولي معنى كده ان الصوت بيبتدي يظهر هنا؟ هقول لك غلط، انت كده وقعت في مقلب القصيره المكيره. دي بتكون قصيره وبتكون مكاره. ليه مكاره؟ لان هي في المرحله دي يا معلم القفله، يعني الفتره اللي ما بين الاند بتاع الدايستول نهايه الايجكشن والكلوجر بتاع السيميليونر هي دي، لكن الكلوجر نفسه والصوت بتاعه بيحصل فين؟ بيحصل في المرحله اللي بعدها. لكن دي بتمثل المسافه اللي ما بين الاثنين مش اكتر. يعني انا لو قلت لك هل يا ترى في ساوند بيطلع فيهم، تقول لي لا، قولا واحدا لا، مفيش اي ساوند بيطلع فيهم. اللي بيحصل هنا ان انت عندك في اند في الدايستول وفي يعني في اند في الدايستول وفي كلوجر. فانت عندك الفتره اللي ما بينهم اللي هي بتاخد فتره قليله جدا بالمناسبه، اللي هي 0.04 من السكند، اللي هو 40 مللي سكند تقريبا، اللي هي حاجه تافهه جدا. المرحله دي بالذات ما بيحصلش فيها اي ساوند. اعمل الكلام ده وحط في بالك وفي حسابك عشان ما تبلعش. تمام تمام. بعد ما يقفل بقى السيميليونر لما يقفل بقى في نهايه البروتو دايستوليك وبدايه الايزومتريك ريلاكسيشن، يعني مع الاند بتاع الدايستول والبيجيننج بتاع الدايستول، بيبتدي يظهر عندك السكند ساوند اللي هو بتاع الهارت. السكند ساوند بتاع الهارت اللي هو نتيجه الكلوجر بتاع السيميليونر اللي حصل مع نهايه البروتو دايستوليك وبدايه الايزومتريك كونتراكشن او الايزومتريك ريلاكسيشن اقصد. هتقول لي انا مش فاهمك في النقطه دي. اقول لك صلى على النبي عليه الصلاه والسلام، زيد النبي كمان صلى عليه الصلاه والسلام. اقول لك يا معلم مين اللي بيجي الاول، الاكلوجر ولا الساوند؟ هتقول لي طبعا الاكلوجر هو اللي بيجي الاول عشان يعمل لك الساوند. طب لما انا اقول لك ان الاكلوجر بيمثل نهايه البروتو دايستوليك، معنى كده ان الساوند هيجي بعدها، هيجي فين؟ في الايزومتريك ريلاكسيشن. تمام تمام. وطبعا انت عارف ان في حاله الايزومتريك ريلاكسيشن بتكون كل فالفات القلب بايه؟ مقفله. هتقول لي كلام جميل وزي الفل، ماذا بعد؟ اقول لك ولا قبلين. انت بيبتدي يحصل بعدها ان بعد ما يحصل الكلام ده بيبتدي الضغط في الفنتركل يبتدي يقل. وطبعا انت عارف ان الاتريوم عمال يحوش دم يحوش دم يحوش دم لحد ما يبتدي الضغط في الدم في الاتريوم يتفوق على الضغط في الدم في الفنتركل، فبالتالي يكون عنده المقدره ان هو يرجع يفتح تاني مين؟ يرجع يفتح تاني الاتريو فنتريكولار فالفز اللي هما الميترال فالف والترايكوسبيد فالف. فبالتالي بيبتدي يضخ الدم، او مش الفنتركل اللي بيبتدي يضخ، مش الاتريوم اللي بيبتدي يضخ الدم، يبتدي فعل الجاذبيه يضخ الدم من الاتريوم للفنتركل. هنا مفيش انقباضه حصلت في الاتريوم، ده هي الجاذبيه اللي بتشد الدم من هنا لهنا نتيجه الفتح بتاع مين؟ نتيجه الفتح بتاع اتريو فنتريكولار فالفز. المهم ان الدم اللي نازل ده نازل على حته فاضيه، نازل على معده فاضيه. ده كانك كده بتصب مثلا ميه في جردل، انت اول ما تبتدي تصب بيبتدي يعمل صوت كبير. عايش في الصوت اللي بيحصل ده نتيجه ان الجرافيتي شدت الدم من هنا لهنا، بيبتدي يحصل عندك السيرد هارد ساوند. بس في هنا نقطه، النقطة هي ايه؟ النقطة هنا ان انت الصوت ده غير مسموع في معظم الناس، ما بيتسمعش غير في واحد التشيست وول بتاعه بيكون قليل، او هو بيكون الشخص ده رفيع ويكون عمره صغير. ليه؟ لان الناس اللي عمرها صغير او الاطفال او الناس اللي اقل من 14 سنة بشكل عام، الناس دي بيكون عندها الهارت بتاعها شديد شوية وبعافية شوية نسبة للجسم بتاعها. تمام؟ هتقولي تمام. فالفكرة هنا ان هو بيكون يمكن سماعه لان هو صوت قليل، صوت ضعيف، مش صوت قوي. لو انت سمعته في راجل كبير او في راجل فات او في راجل اوبيز او كده، ساعتها تعرف ان الراجل ده عنده حاله مرضيه. بعيدا عن هي ايه الحاله المرضيه، بس انا بوصل لك المعلومه دي ان انت في الماكسيمم او الرابيد فيلينج فيز اللي بيبتدي يفتح فيها الاتروفنتريكال فالفز والجاذبيه تشد الدم من الاتريوم للفنتريكل، بيبتدي يحصل عندك رابيد فيلينج. فالرابيد الفيلينج ده كانك فاتح مثلا حنفيه على جردل، الجردل ده بيعمل لك صوت في الاول كده. فهو نفس الوضع بيحصل هنا. اللي بيحصل هنا ان انت عندك الفنتريكل بيبتدي يملى ويعمل لك الصوت الثالث اللي هو ما بتسمعوش غير في الناس السن اللي صغيره في السن، اللي هم 13 14 سنه وهكذا. تمام؟ هتقول لي تمام، انا معاك لحد هنا. كده وصلنا لمين؟ للرابid فيلينج فيز. قال لك وماذا بعد؟ قال لك ندخل في مرحله سلو فيلينج فيز. قال لك في السلو فيلينج فيز بتبتدي برضو الجاذبيه عماله تشد معانا، بس الفكره ان ما عادش فيه دم كتير موجود جوه الاتريوم. تمام تمام. فالفكره هنا ان في 70% تقريبا من الدم بداوا ينزلوا خلاص وصلوا للفنتركل، فما عادش فيه كميه كبيره، فهيبتدي الصوت بتاع الوش اللي كان بيحصل ده هيبتدي يقل ويبتدي يختفي عندك الصوت فين؟ في حاله الرابد فيلينج فيز.
هتقول لي خلاص كلام جميل، احنا كده خلصنا الكاردياك سايكل ووصلنا ل3 اصوات، فين الصوت الرابع؟ هقول لك فاكر الخطوه الاولى؟ الخطوه الاولى اللي هي كانت بتاعه الاتريال كونتراكشن، اللي هي كان اسمها الاتريال سيستول. قال لك فاكر الخطوه دي اللي كان مسؤوليتها ان الاتريوم ينقبض ويضخ 30% فقط من الدم للاتريوم للفنتركل. هتقول لي انا فاكر الحته دي. اقول لك نتيجه الانقباض والسيستول اللي حصل ده، ان الدم اللي راح ده وال30% اللي راحوا دول يا معلم هم دول اللي بيعملوا لك الايه، الفورس ساوند. وصلت يا معلم الفكره؟ جمعت معايا ايه اللي بيحصل؟ تعال نرجع كده من الاول تاني، بس المره دي هنبدا من الكاردياك سايكل من الاول. هنبداها من مين؟ من الاتريال سيستول. الاتريال سيستول بينقبض الاتريوم، انقباض الاتريوم بيعمل لك صوت بيطلع لك عباره عن الاس 4، وده نون ديتكتد في اي شخص. لو عملت له ديتكشن في اي حال من الاحوال، معنى كده ان الراجل ده عنده حاله مرضيه. هتقول لي كلام جميل. هتقول لي ايه المرحله اللي بعدها؟ المرحله اللي بعدها ان انت بعد ما عملت كونتراكشن ابتدى الفنتركل هو كمان يعمل السيستول بتاعه. فالفنتركل وهو بيعمل السيستول بتاعه بيبتدي يعمل لك اول مرحله الايزومتريك كونتراكشن، فيبتدي يقفل مين؟ الاتروفنتريكولار. الاتروفنتريكولار بيعمل لك صوت قفل الباب. صوت قفل الباب ده يا معلم بيعمل لك الفيرست هارت ساوند. تمام؟ هتقول لي تمام، اللي هو بيكون عباره عن لب. المهم وبعدين قال لك وبعدين ان انت بيكون عندك الاتريوم بيبتدي بقى الفنتركل اقصد بيبتدي يدخل في مرحله الماكسيمم ايجكشن فيز. الماكسيمم ايجكشن فيز بيبتدي الدم يجش او يطلع بسرعه جوه البلمونري والاورتيك ارتريز. فلما يطلع بسرعه بيبتدي يعمل لك صوت وشوشه او الصوت الخروشه. ده بيكون كونتينيويشن للصوت بتاع اللي طالع في مرحله الايزومتريك كونتراكشن، وبيعمل كونتينيويشن للفيرست هارت ساوند. عشان كده الفيرست هارت ساوند بيكون برولونجد، اللي هو بيكون بياخد وقت اكبر كتير من الايه، من السكند هارت ساوند. تاني حاجه، تالت حاجه بقى ان احنا خلاص بعد ما ضخ الدم جامد بدا يدخل في مرحله الريديوست ايجكشن فيز، يبتدي الصوت يقل لحد ما يختفي، فبالتالي المرحله دي بيكون فيها نو ساوند. تمام؟ هتقول لي تمام. ندخل بقى في المرحله اللي بعدها، ان مرحله القصيره المكيره، ان انت خلاص بطلنا نضخ دم والاورطه والفنتركل يبتدي الضغط فيهم يتساوى، وبعدين يبتدي الضغط في الفنتركل يبتدي يقل، فالدم جاي يهرب من الاورطه ينزل في الفنتركل من الضغط الكبير للضغط الواطي، فيقفلوا مين؟ فيقفلوا الترايكوسبيد فيقفلوا اللي هم الترايكوسبيد ايه، فيقفلوا السيميليونر فالفز. فلما يجوا يقفلوا السيميليونر فالفز، القفله بدايه القفله دي بدايه مين؟ الايزومتريك ريلاكسيشن بتاع الهارت. فبالتالي القفله بتحصل في نهايه البروتو دايستوليك وفي بدايه الايزومتريك ريلاكسيشن، والصوت بيظهر في الايزومتريك ريلاكسيشن. فلما يظهر في الايزومتريك ريلاكسيشن بيكون عندك الاس 2 او السكند ساوند من الهارت بيبتدي يظهر في المرحله دي، وده بيكون صوت عامل ازاي؟ بيكون ضب. والصوت ده بيكون ازاي؟ بيكون فاست، بيكون رابد، ما بيكونش زي التاني. تمام؟ تمام. المهم ان وبعدين قال لك ولا قبلين يا معلم بيبتدي تدخل بقى في مرحله الرابط فيلينج فيز. الرابط فيلينج فيز بيبتدي يفتح عندك مين؟ بيبتدي يفتح عندك الاتروفنتريكولار فالفز تاني، اللي هم الميترال والترايكوسبيد. المهم ان الميترال والترايكوسبيد بيبتدي كميه دم كبيره تنزل بالجرافيتي من الاتريوم للفنتركل. فلما كميه الدم الكبيره دي توصل للفنتركل بيبتدي يعمل صوت الفلو زي ما انت بتفتح على الجيركن او بتفتح على جردل وليكن مثلا من الميه، بيبتدي يعمل صوت خروشه في الاول، بعدين الصوت بيبتدي يهدى. في الماكسيمم فيلينج فيز بيبتدي يظهر عندك السيرد هارت ساوند، اللي قلت لك ان انت ما ينفعش تعمله ديتكشن غير في ناس اللي هي بتكون سن، وغير في الناس اللي هي بتكون عندها سمول ان ايدج، عشان القلب بتاعها بيكون بعافيه شويه وهكذا. المهم ان انت بعد تدخل بعدها في مرحله السلو او اللي هو ريديوست فيلينج فيز. في المرحله دي بيبتدي الصوت اللي جاي من كميه الدم اللي جايه من الاتريوم للفنتركل بتبتدي تقل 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 تقل، فبالتالي بيكون عندك الصوت معاها بيبتدي يقل. فلما الصوت معاها بيبتدي يقل، لا مؤاخذه، فلما الصوت معاها يبتدي يقل معنى كده ان انت مش هتسمع اي ساوند، وهكذا. وبكده احنا كده خلصنا مين؟ كده احنا خلصنا الكاردياك سايكل وقلنا الساوندز بتاعتها. وطبعا بتفضل تلف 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 لحد ايه؟ لحد بقى ما تقوم يعني ورحمكم الله وهكذا. وطبعا قلنا على الايه اللي هو بس هو ده اللي احنا ممكن نقوله في حته الهارت ساوند. تعالوا بقى نشوف ايه الكلام اللي مكتوب في الكتاب. الكلام المكتوب في الكتاب بيبتدي يعني يوصف الحاجة، يوصف الأصوات، ويبتدي يتكلم عنها بالتفصيل. بس أتمنى تكون فهمت الأصوات دي بتيجي إمتى وبتيجي ليه. المهم قالك هنا إن الهارت ساوند may be heard by using stethoscope. stethoscope اللي هي السماعة الطبية العادية بتاعتك، ممكن تسمعها بيها عن طريق الديافراجم بتاعها. تمام؟ أو اللي هو الضب بتاعها، بس أنت تسمعها بالديافراجم. المهم قالك they are normally heard through the stethoscope during each cardiac cycle. بيكون عندك low slightly prolonged lub، اللي هي المرحله الاولى اللي هي بتاعت الفيرست ساوند، اللي انا قلت لك ان هو بيكون برولونجد لان هو بياخد مرحلتين في الكاردياك سايكل. وبيكون لو اللي هو لو بيتشد، وبيكون سلايت اللي هو ما بيكونش عالي، بيكون واطي. وبيكون برولونجد بيكون صوته ايه؟ طويل، وبيكون بيعمل صوت اللب طب لب طب لب طب لب.
بيمثل اللبه بتاعه القلب. ده الفيرست هارت ساوند. وطبعا في الصوت الثاني اللي هو بيكون شورتر، اللي هو بيجي فين؟ اللي هو بيجي في حاله الايزومتريك ريلاكسيشن بتاع القلب وهكذا، وبيكون هاي بيتشد، بيكون صوته عالي. ليه؟ لان الانقباضه بتاعه الفنتريكل بتاعه الاتروفنتريكل بتاعه اقصد يعني السيميديونال فالفز بتكون انقباضاتها عنيفه، لان انت هنا بتتعامل مع ضغط عالي. ودي بتكون السكند السكند هارت ساوند، بيكون صوته الضبط. تعالى بقى نتكلم عنهم واحده واحده. قال لك ان الفيرست هارت ساوند عندك ثانيه واحده. لو تعالى نتكلم، قال لك فيرست هارت ساوند عندك، قال لك ممكن يسالك كذا حاجه. ممكن يسالك هو ايه التايمنج بتاعه او هو بيجي امتى. قال لك ان انت هتقول له ساعتها ان احنا عندنا في تو كومبوننتس. الايرلي كومبوننت اللي هو بيجي فين؟ اللي هو بيجي نتيجه التقفيل بتاع الاتروفنتريكولار فالفز، ده بيكون في الايزومتريك كونتراكشن فيس. ادي تاني كومبوننت عندك هو مين؟ تاني كومبوننت او الليت كومبوننت اللي هو بيجي متاخر، اللي هو الماكسيمم ايجكشن فيز، اللي هو لما تيجي تعمل ايجكشن بيبتدي الدم يجي طالع من الفنتركل داخل في الارتريز، وبيعمل لك صوت الوش او صوت او صوت الخرطوم اللي كان بيعمل فيلنج وكده. تمام تمام. نيجي بقى، ممكن يسالك يقول لي هو ايه الكاركتر بتاعته. اول حاجه ان هو اودبل، عشان قلت لك ان هو واحد من الاثنين اللي هما بيتسمعوا، يبقى هو اودبل. نبقى الاستيثوسكوب هيرد از لب، اللي هو بيعمل صوت اللب. طب بالنسبه للبيتش بتاعه، قال لك والله البيتش بتاعه ان هو فيري لو بيتش ساوند، اللي هو تحس صوت تخين، صوت جعوره كده بتاع بتاع الراجل. نيجي بقى نتكلم عن الكواليتي بتاعته. الكواليتي بتاعته بيكون سوفت، بيكون على الهادي، ما بيكونش شارب، ما بيكونش حامي، لا ده بيكون سوفت هادي كده. تمام تمام. ده بالنسبه ده بالنسبه للكاركترستكس بتاعته. نيجي بقى نشوف الكوزز. ما انا شرحت لك الكوزز دي 100 مره. قال لك ان انت عندك هنا فالفر او فالفولار فاكتورز، ان هي نتيجه السادن كلوجر بتاع الاي في فالف، اللي هو الاتروفنتريكولار فالفز لما بيتقفل، ده هو الفالفر فاكتورز بتاعته. تاني حاجه الماسكولار فاكتورز، نتيجه الكونتراكشن بتاعت المسلز بتاعت مين؟ بتاعت الفنتركل. مش انت هنا بتعمل كونتراكشن كبير فبتعمل تنشن على الوول بتاع الفنتركل؟ طب ما التنشن ده ما بيعمل صوت، اللي هو مثلا يعني الحكايه ان هو حاجه بتنقبض بسرعه فطبيعي ان هي تعمل صوت. فدي عباره عن ماسكولار فاكتور. اخر حاجه الفاسكولار فاكتور، ان انت لما بتيجي تضخ الدم بيعمل اهتزازات وفايبريشن في الاورتا وفي البلمونري وولز، فبالتالي في الرابid ايجكشن فيز يعني، فبالتالي ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل عندك يا معلم ان انت يعني بتبتدي تطلع الصوت بتاعك. فالفكره هنا ان هي دي الاسباب بتاعت مين؟ بتاعت الساوند اللي هو الاس 1 بتاع الهارت وكده. تعالى بقى نتكلم على السكند هارت ساوند. السكند هارت ساوند انا قلت لك التايمنج بتاعه فين؟ هتفتكر معايا انا قلت لك ان هو بيجي مع نهايه مع ان هو بيجي الانقباضه بتحصل في نهايه البروتو دايستوليك وفي بدايه الايزومتريك ريلاكسيشن. وقلت لك ان الساوند ما بيجيش غير في الايزومتريك ريلاكسيشن. فلما اقول لك التايمنج بتاعه اوعى تقول البروتو دايستوليك، لا الايزومتريك ريلاكسيشن فيز. تمام تمام. الكاركترستيك بتاعته بتكون عامله ازاي؟ مش هو واحد من الناس اللي بتتسمع؟ هتقول لي اه. فبالتالي بيكون اودبل باي ستيثوسكوب هيرد از دب. بيكون البيتش بتاعته عامله ازاي؟ بيكون هاي بيتش، كانه كانه صوت ست، بيكون مسرسع كده شويه. تاني حاجه الكواليتي بتاعته، ان هو بيكون شارب، بيكون صوت واضح، ما بيكونش مثلا ضب، لا ضب ضب لب ضب لب. فاهم؟ هي دي الفكره. طيب نيجي بقى دي الكوزز بتاعته. مش انا قلت لك ان هو نتيجه الكلوجر بتاع السيمينيونال فالفس؟ اه. فهو دي الفكره، ان الكلوجر اللي بيحصل فيه الاند بتاع البروتو دايستوليك بتاعت الكاردياك سايكل، لما بيحصل في الاند بتاع البروتو دايستوليك فيز والستارت بتاع الايزومتريك ريلاكسيشن فيز، فساعتها بيبتدي يحصل عندك الكلوجر. بس الساوند بيجي بعد الكلوجر، فالساوند بيظهر عندك فين؟ في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز. تمام تمام. تعالى بقى نتكلم عن الثيرد هارت ساوند. الثيرد هارت ساوند ده المفترض ان هو بيحصل امتى؟ احنا اتفقنا ان هو بيحصل نتيجه اللي هو نتيجه الرابط فيلينج فيز. تمام. فانت دلوقتي لما اقول لك ان هو بيحصل امتى، بيحصل نتيجه الرابط فنتريكولار فيلينج فيز. اللي بيحصل امتى؟ اللي بيحصل فيها ايه اقصد؟ اللي بيحصل فيها بيحصل عندك اوبننج للاتريفنتريكولار فالفز، فيبتدي الدم ينزل بالجرافتي، فبيعمل فبيعمل الصوت بتاعه فين؟ في الفنتر وكده. طيب نيجي بقى للكاركترستكس. قال لك ان الكاركترستكس بتاعته ان هو ان اودبل، ما بيتسمعش في الادلت، بس ممكن تسمعه في التشيلدرن والتشنشز. ليه؟ لان الهارت بتاعهم بيكون بصحته كده. تمام تمام. نيجي بقى للكوزس. قال لك ان الكوزس بتاعه بتكون بتكون نتيجه الفايبريشن اللي بيحصل في الفنتريكولار وول، نتيجه السادن ديستنشن بتاعه بروديوسد باي رابيد انترانس اوف بلاد اكيوميليتد ان ذا اتريوم. ان انت عندك الاتريوم بيبتدي الدم بتاعه ينزل بسرعه، فبيعمل ديستنشن وبيعمل زحمه هنا. فلما بيعمل الزحمه هنا بيعمل كانك فتحت الماسوره او فتحت حنفيه على الجردل، فبالتالي يعمل لك الصوت بتاعه. تمام تمام. لكن قلت لك ان هو ما بيستمعش غير في الناس الاطفال وكده. نيجي بقى للفورس هارد ساوند. الفورس هارد ساوند ده بيجي امتى؟ اتفقنا ان هو بيجي نتيجه الانقباضه بتاعه الاتريوم، فبالتالي بيجي في ديورنج الاتريال سيستول. الكاركترستيك بتاعته ان هو بيكون ان اودبل، ما بيتسمعش، عمره ما بيتسمع.
سواء كان في الاطفال او في الادلتس. لو انت عملت له ديتكشن عن طريق الدايفراجم بتاع السيسكوب، معنى كده ان الراجل ده عنده ايه؟ الراجل ده عنده حاله مرضيه. طب ممكن اسمعه؟ قال لك ممكن تجيب جهاز اقوى شويه من الستيثوسكوب اسمه فينو كارديوجرام. ده جهاز اقوى شويه من الستيثوسكوب، ممكن يسمع الاصوات الاقل من ايه؟ الاقل من العادة اللي احنا كنا بنتكلم عليها. فممكن تسمع بمين؟ ممكن تسمع بالاس 4. تمام تمام. نيجي بقى للكوزس. قال لك اول حاجه الكونتراكشن بتاع مين؟ الاتريوم. بسم الله الرحمن الرحيم، فاتح الكلام يعني. تاني حاجه ان الفنتريكولار فايبريشن، الفايبريشن اللي حصل ليه؟ لان انت لما تيجي تعمل كونتراكشن، ما انت بتعمل ايجكشن ل 30% من الدم فين؟ في الفنتريكل. دي في الاول وفي الاخر كميه مش قليله، دي كميه كبيره. فبالتالي بتعمل هي كمان ديستنشن فين؟ في الاتريوم. فبالتالي ممكن تعمل فيه ايه؟ الفايبريشن في الوول بتاعه. طيب ايه الاسئله اللي ممكن تتسال هنا؟ ممكن يسالك هو ايه التايمنج، ممكن يسالك هي ايه الكاركترستيك، ممكن يسالك هي ايه الكوزس، ممكن يسالك على 3 اسئله من الاسئله دول ممكن يسالها لك. فبالتالي لازم تبقى حافظ الكلام ده كويس وفاهمه كويس عشان تعرف تجاوب الاسئله دي. طيب في نقطه بقى مهمه انا عايز اقولها قبل ما اقفل، علشان ايه؟ علشان هي هتفرق واحنا بنشرح في الكارديولوجي، وبما ان ده وقتها وبما اننا بنشرح في الهارت ساوندز، فتعالى نشرحها دلوقتي. بص يا سيدي، احنا لما نيجي نعمل في الكلينيكال اكزامينيشن، الكلينيكال اكزامينيشن بتاعك انت بتروح، الراجل بيجي لك، انت معاك السماعه بتاعتك وبتبتدي تكشف عليه. لما بتيجي تكشف عليه، هل يا ترى بيكون معاك جهاز اي سي جي؟ هل يا ترى بيكون عندك جهاز ام ار اي؟ هل يا ترى بيكون عندك جهاز سي تي؟ هل يا ترى بيكون معاك جهاز ايكو؟ ما بيكونش عندك الكلام ده كله يا معلم. انت بتروح الراجل بيكشف عليك، انت بيكون معاك حته سماعه، وممكن بعد كده تبعته للمعمل يعملوا الحاجات دي. بس الفكره ان انت بتكشف بسماعتك. فانت لما تيجي تكشف بسماعتك، طبيعي انت مش هتجيب لي مشرط وتفتح عشان تدور على القلب جوه، لا. انت بتدور على السيرفيس اناتومي بتاع القلب، وبتاع القلب بالاندوكارديوم، بالمايوكارديوم، بالبريكارديوم بتاعه. وبتكشف على مين؟ على الحته اللي باينه قدامك. على مين؟ على السطح بتاع جسم الانسان. ما ده الطبيعي يعني. طيب في الحاله دي ايه اللي بيحصل؟ في الحاله دي يا معلم، انت لما بتيجي تكشف ما بتدورش على الاناتومي بتاع القلب نفسه، انت بتدور على السيرفيس اناتومي بتاعه. فقال لك بدل ما نقول لك حاجه اسمها بيري كارديال اكزامينيشن، يبتدى يظهر عندك حاجه في الكلينيكال اسمها بيري كارديال اكزامينيشن. البيري كارديال اكزامينيشن ده عباره عن ايه؟ ده عباره عن اكزامينيشن للهارت من على السيرفيس بتاعه، من على الشيست وول، من على السكن من بره. انت ما بتدخلش لجوه. تمام تمام. فطبيعي بما انك ما بتدخلش لجوه، ان الحاجات اللي بتحصل جوه مش هي الحاجات اللي بتحصل بره. فمثلا على سبيل المثال، انا مثلا عايز اسمع صوت وليكن الاس 1. الاس 1 ده كان عباره عن اكلوجر لمين ولمين؟ عباره عن اكلوجر للاتروفنتريكولار فالفز، اللي هي بتكون مين؟ اللي هما بيكونوا مين؟ الميترال والترايكوسبيد. هل يا ترى هروح ادور على السيرفيس اناتومي بتاعهم واحط عليهم، ولا اروح افتح القلب واروح اسمعهم؟ قال لك لا، انت كده مش هتسمع حاجه. انت السيرفيس اناتومي بتاعهم انت بتحدد مكانهم، بس الفكره ان انت لو حطيت السماعه عليهم مش هتسمع النبضه بتاعتهم. ليه مش هسمع النبضه بتاعتهم؟ لان هم مش بيسمعوا في المنطقه دي. انا عايزك تفهم معايا مصطلح حاجه اسمها تسميع. في فرق ما بين سماع وتسميع. السماع بيكون عامل ازاي؟ ان انا والله مثلا هفتح القلب بتاعي واجي انا اعمل مثلا بالايكو مثلا على سبيل المثال، فالايكو هيطلع لي الصوت في مكانه. تمام. ليه؟ لان هو بيدخل يخترق الجسم ويبص لجوه. لكن لما انا باجي اتكلم وبتعامل مع السماعه بتاعتي، انا مش بتعامل لو جيت حطيته فوق الميترال فالف بالظبط انا مش هسمع حاجه. ليه مش هسمع حاجه؟ لان هو ما بيسمعش هنا. فاهم؟ تعالى بس هجيب لك صوره اوضح لك فكره التسميع دي. بص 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 عشان تفهم معايا. تعالى هنعتبر ان السماعه دي هي مين؟ هي الميترال فالف بتاعك اللي انت عايز تسمعه. وهنعتبر ان انت هنا السكن بتاعك وهنا السيرفس اناتومي بتاعك. تمام. انت جيت وحطيت السماعه عليه بالظبط، انت هتسمع حاجه؟ انت مش هتسمع حاجه. ليه؟ لان هو بيوجه صوته الناحيه دي. تمام. فانت الفرق اللي هو الحواجز اللي بينك وبينه بتخليك ما بتسمعوش. طيب علشان اسمعه لازم اتحرك في المنطقه اللي هو بيودي الصوت فيها. تمام. فباجي اقعد هنا، فبالتالي هيودي الصوت عليا، فبالتالي هسمعه. تعالى كده نشوف كده الكلام ده في الكلام اللي احنا كنا بنقوله ده. تعالى يا معلم، الميترال فالف فين؟ الميترال فالف المفترض ان هو ده. تمام. المفترض ان الدم بينضخ من هنا، يجي ينضخ نازل على الايبكس. انت شايفه هو نازل على الايبكس يا معلم، ما تنكرش. فبالتالي هاجي اسمع الميترال فالف، هسمع الميترال فالف عند الايبكس بتاع الهارت. تمام. ادي اول حاجه، بيسمع في الايبكس بتاع الهارت. ادي اول نقطه. تعال بقى نتكلم على تاني نقطه. بالنسبه لمين؟ للترايكوسبيد فالف. الترايكوسبيد فالف بيجي نازل هنا اهو اهو، بيسمع فين؟ بيسمع الناحيه دي كده.
تمام، هو هنا اهو بيضخ كده بيسمع، الدم بيخبط هنا فبيسمع هنا، فما بيسمع هنا المفترض ان انا احط السماعه هنا، فبحط السماعه هنا. تمام تمام. السيرفيس اناتومي بتاع المناطق دي انا مش عايزك تشغل بالك بيه قد كده يعني. يعني ممكن نقول مثلا ان السايد بتاع الهيرنج بتاع الميترال فالف بيكون فين؟ بيكون في الفيفس انتركوستال سبيس مثلا عند الميد كلافيكولار لاين. ليه؟ لان دي الابيكس بتاع الهارت، ده السيرفيس اناتومي بتاع الابيكس بتاع الهارت. تمام. وان الترايكوسبيد فالف ده انت بتسمعه في اللور بارت بتاع الاسترنم، ان انت هنا مفترض ان الاسترنم بتاعك بتكون موجوده في المنطقه دي، وانت بتبتدي تسمعه في المنطقه دي. انا مش عايز اشغل بالك ومش عايز ادخلك في التفاصيل دي، انا مش عارف هي علينا ولا لا، بس انا ايه مش عايز ادخلك بالك في الحته دي. تمام تمام. تعالى بقى نعلم نتكلم برضو على مين؟ نتكلم برضو على الاورتيك والبلمونري. المفترض ان الاورتيك كده هنا هيجي يخبط فين؟ المفترض انت عارف ان طبعا الاورطه، تعالى بس نجيب الصوره للجريد فيسلز عشان تفهم قصدي بالظبط. بص تعال، شايف انت الاورطه؟ المفترض ان انت عندك هنا الاورتيك فالف اهو بيكون مستخبي هنا، فالدم ماشي راح معدي وطالع لحد هنا، لحد مين؟ لحد بدايه الاورتيك ارش. لو انت جدع يا معلم وفاكر ان احنا كنا بنتكلم فين في الاناتومي، قلنا الاورتيك ارش اخره فين؟ عند السكند انتركوستال سبيس على الرايت سايد بتاع الهارت. فبالتالي انا هبتدي اسمع مين؟ هبتدي اسمع ال الصوت بتاع الاورطه او التسميع بتاع الاورتيك فالف، هبتدي اسمعه في المنطقه دي. فمش هسمعه عند او فوق الاورطه بالظبط، لا انا هسمعه فوق هنا عند السكند انتركوستال سبيس على الرايت سايد من الباراسترنال لاين كده. تمام تمام. طب نيجي الناحيه الثانيه اللي هو بتاع البلمونري، قال لك والله البلمونري هو مفترض ان البلمونري ده على ناحيه الرايت، هيمشي شويه كده لحد ما يطلع فين؟ ناحيه الليفت. لما يوصل ناحيه الليفت هيبتدي يسمع برضه، هيسمع فين؟ تحت الاورطه بشويه، بس الفكره ان هو مش هيسمع تحت الاورطه بكتير، فبالتالي برضه هنعتبره في السكند ليفت انتركوستال سبيس نير ذا سترنم برضه. تمام تمام. فانت فهمت هنا اهي، دي برضه اللي هي السكند انتركوستال سبيس دي على الرايت سايد بتاع الباراسترنال في الباراسترنال يعني اريا، ودي برضو نيرز سترنم على الايه؟ على الليفت سايد من الايه؟ من الاسترنم. ففهمت الفكره؟ انت لما بتيجي تحط السماعه بتشوف هو بيسمع فين وتسمع، مش بتشوف هو مفترض، مش بتشوف هو مكانه فين وبتسمع، عشان ما تقعش في الغلط، وعشان ايه؟ تعرف تشخص صح، وعشان تعرف تفهم الدنيا. طيب يعني في سؤال كده يعني مفترض ان احنا نقوله كده، مين اكتر حاجه بتقدر تسمعها؟ قال لك اكتر حاجه بقدر اسمعها هي الميترال اريا. ليه؟ لان هي بتكون في الابيكس، والابيكس ده بيكون اكتر حاجه فورورد واكتر حاجه من قريبه من الايه؟ من التشيست وول بتاعنا، فبالتالي دي اسهل حاجه تعمل لها بالدويشن، واسهل حاجه تسمعها، اللي كان منطقتها فين؟ ان هي عند الميد كلافيكولار لاين في الفيفس انتركوستال ايه؟ في الفيفس انتركوستال سبيس، ده طبعا ناحيه الايه؟ ناحيه الليفت. بس يا سيدي احنا كده خلصنا الهارد ساوندز. انا عارف ان انا طولت على الناس كتير قوي، بس انا حاولت اشرح الموضوع بالتفاصيله علشان لما نيجي نشرح في الكارديولوجي تستريح وما تتعبش معانا. سلام عليكم.